اليوم راح العب ويا اصدقائي، كله double و shoot فوت وحوت الحوت. اليوم بروح العب طوبة ويا اصدقائي. خلنا نروح. ولك وين رايح؟ تعال اشتغل وياي بالمحل. خلنا نروح. لا بالله ليك تحكي وعود يابا اليوم جمعة اريد اروح. عما خلينا اريد اروح العب ويا اصدقائي، ايش عندي اشتغل وياك؟ والله ما علي، غصبا عليك غصبا عليك. هسه نروح نشتغل بالمحل، زين لا لا؟ امان الله، شو اسوي؟ يلا يا غالي. ايه عافية، يلا خل نروح. أو ابوي يريدني اشتغل وياه وانظف، ليش هيجي ما خلوني اروح ويا اصدقائي العب؟ يلا ما يخالف، هاي امرنا على الله.